ماذا أقول في مولود محى كل ما سبق، فكلما كتبت في وصفه قصيدة أعود وأمزق الورق، وكأن غيره ما خلق. في بحور عينيه بت أهوى الغرق، ولغيره ما مال القلب ولا خفق. أقول جميل بل الجمال منه سرق، أقول يشبه الورد بل الورد يأخذ منه العبق. بكاؤه الدافئ زلزال يهز الأرض ويثير القلق، ضجيج الخلخال وبريق لمعان الحلق، يخطف البصر كلما برق. وحبات عقد في جيده كالنجوم تتلألأ في الأفق، فكل من رآه استعاذ من حسنه برب الفلق. احبابي المشاهدين، مرحبا بكم كيف العادة في القناة ديالكم افيتو ايموبيلي كازابلانكا. كيف ما عوداتكم القناة ديالنا ديما تجيب لكم الجديد. فاليوم كي تتشوفوا بهاد النسمات وبهاد المواصفات الرائعة، شقه ولا في الاحلام. كيف ما عوداتكم القناة ديما تحط لكم des offres spéciales. فاليوم نظرا كنعتذروا اول حاجة على هاد التخير لظروف خاصة، فاخوتي ما نسيناكمش، فديما عندي ليكم بزاف ديال المفاجآت وبزاف ديال الفيديوهات وبزاف ديال الهوتات وبزاف ديال الهميزات اخوتي. فاليوم كيف كتشوفوا بهاد standing وبهاد la gamme جبت لكم appartement من اخر ما يكون في السوق ديال اللي الكل كيسولني على كازا فينوس، عشاق الحي اللي كيعشقوا الكثير الكثير يا اخوتي، surtout الناس ديال الاستثمار. فهاد ال quartier المعروف اللي تبارك الله غادي بواحد الشكل صاروخي، ما نكذبش عليكم. هاد ال quartier في ظرف وجيز تلقى مبيعات كبيرة كبيرة يا اخوتي، كبيرة. علاش؟ لانه الملقب بحي المطار او بالمدينة الصغيرة. ف vraiment الناس les investisseurs ولا المستثمرين، فهذا احسن quartier انك تستثمر فيه، لان عندهم مستقبل زاهر يا خوتي. فكنحاول نقلب لكم على شي حاجة اللي vraiment كيف كتاكل، كيف كنقولوا تاكل فيها الخبز. فكيف ما كتشوفوا في هاد الدويره وفي هاد ال projet اللي كنا déjà commercialisيناه، فتلقى مبيعات كبيرة. فهذا واحد من الناس اللي شراو من الاوائل وبغى يبيع. علاش بغى يبيع؟ لان نظرا هاد l'appartement فيها جوج ديال les chambres وعنده وليدات، ف بغا trois ديال les chambres. فكيف كتشوفوا كيفاش صايبها وعاود هادو A à Z، سد ليها la terrasse، قاد ليها جميع ما يكون. فحاولت نجيب لكم الفيديو كامل ولكن ما استطعتش، كان السيد مول الدار ما مساليش وانا كذلك ما كنتش مسالي، ففقط احتفظت لكم بالتصاور. فكنوعدكم انني ان شاء الله اي واحد عجباتو فما نكذبش عليكم غادي نحاول نمشي نصورها ونصيفط ليه la vidéo privée. فمرحبا بكم، فما نطولش عليكم في هاد الدويره الرائعة يا خوتي اللي مولاها معاودها من الاول حتى الاخر، فطال فيها بالفراش كيف ما كتشوفوا هكاك ما يحيد حتى شي حاجة. طال فيها 210، 220 عفوا، وبلا فراش 210. هذا هو الثمن ديال هاد l'appartement. ال total ديالها فيها بكلشي، في الكراج، في la terrasse، في l'appartement، فيها تقريبا المساحة ديالها 104. فحطيت لكم جوج ديال les offres، هذا ال offre الاولاني و appartement اخرى ما استطعتش نطلع حتى ال 15، ما كانوش عندي السوارت، ولكن صورت لكم وحده بحالها كاينه في الطابق ال 15، يعني ال 15 étage، اخر طابق. هاد l'appartement زويون، فان شاء الله كنوعدكم انني ان شاء الله تا هو غادي نصور لكم الفيديو. ففقط حاولت نصور لكم appartement تقريبا بحالو، غير هو هذاك l'appartement اللي صورت لكم غتلقاوه في اخر الفيديو، هو فقط للكراء، فتم الكراء ديالو الحمد لله. كان السيد عاطينا السوارت، فانا اغتنمت الفرصة وحاولت نصورو لكم، لانه نفس هذاك نفس l'appartement اللي كاين في الطابق 15. فما نطولش عليكم، هادو جوج ديال les offres جبتهم لكم احبابي، très spécial داكشي المستثمرين. فها l'appartement كيف ما كتشوفوا الان في الصورة بهاد standing وبهاد la gamme. فخوتي investissement ديال 220 مليون ولا 210، فغتكري هاد l'appartement. وكنعطيك وعد انني بجهد الله سبحانه وتعالى نكريوها لك ب 14000، 13500، 14000 بهاد standing. فهمتي؟ راه كاينين دابا des appartements حتى هما مفرشين وللكراء، ولكن ماشي بهاد standing في l'ameublement، بهاد الفراش الرائع اللي ال propriétaire تبارك الله صايبها على حق وطريقها. فكيتكراو فقط ما كاينش بزاف د الفرق، كيتكراو ب 12000، ب 2500، يعني 12500 درهم باش كيتكراو للشهر. وما نكذبش عليكم، هاد ال projet ف l'appartement انا حاولت ندير لكم واحد الاطلاله خفيفه، كنت هذا اللي توصلت به فقط هذا المقطع ديال le salon. بالنسبة للبارتمان الثاني اللي هي هذه، كيف ما قلت لك راه تقريبا نفس les critères ديال l'appartement اللي في ال 15. فحاول نصورها لكم باش تاخذوا عليها فكره. فبالنسبه لهذيك l'appartement اللي في ال 15، فمولاها ما نكذبش عليك صايبها على ما قال لي، صايبها مزيان، كيطلب فيها هو 200، 200 تقريبا، 240، بين 250 240 يبيعها. فهمتي اخوتي علاش؟ لانها جات في اخر étage، و les étages élevés اخوتي مطلوبين، يعني مطلوبين، كيتباعو كيتكراو وكيتباعو دغيا rapidement، فهمتي؟ فمرحبا بكم احبابي، اي واحد عجبو هاد l'offre ما يبخلش علينا subscribe، ينضم لينا للمجموعة ديال اليوتيوب، وكذلك اللي عندنا في الانستغرام، وكذلك عندنا كذلك في الفيسبوك. فمرحبا بكم، ما تنساوش تفعلوا ديما الجرس باش يوصلكم ديما الجديد ديالنا. فكنوعدكم ان هاد المرة غادي نستمروا، فهمتي، بشكل يومي، كل نهار غنحاول نلوح لكم فيديو او جوج ديال les vidéos، فهمتي؟ فوجدت لكم بزاف ديال الهميزات يا خوتي، فمرحبا بكم. فنتمنى يكون عجبكم العرض ديال اليوم. دمتم في رعاية الله والى فيديو اخر. فما نطولش عليكم الهضره، اي واحد بغى يعرف على هاد l'appartement اي استفسار من ناحية المساحة او من ناحيه الشمس، فكلشي واضح قدامكم. L'appartement، فهمتي، معبر على راسها براسها يا اخواني، فهمتي؟ ما نحتاجش نهضر لكم بزاف. وكيف العاده، كي اي واحد بغى يبيع اي عقار ديالو او بغى يكريه، فمرحبا بكم، راكم في المكان المناسب. اتصلوا بي على الرقم التالي اللي هو 06 19 89 78 72. مرحبا بكم وتهلاو في روسكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Là, vous avez deux façades. La chambre, bien sûr. عندك هاد le truc ديال les LED في ال plafond، وعندك la clim ديالو، عندك terrasse، niveau ديال التيراس. La terrasse اللي فيها كبيره. Donc هذا c'est un boulevard principal, mais y a pas de bruit حقاش فيه double vitrage. Voilà, هنا dressing كيف قلت لكم راه محلول، وهنا la salle de bain avec douche à l'italien et la chasse، وهنا lavabo. Voilà.